واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ هانيين؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير بأتم الصحة والعافية. هانيين. عواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد. ايوا قلتلكم باقا حاصله في التخمال وباقا حاصله في الصابون. ايوا راكم عارفين كنت شاركت معكم الفيديو داك اللي هزيت فيه الصالون. ايوا بقاو لي دوك الزريبيات هما اللي بقاو ليا. كنقول اليوم غدا اليوم غدا، تقريبا بقات شي 9 ايام من العيد، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة. قلت ضروري ضروري نطلع اليوم. غير تغديت البنات، بنيتي عكلتها حتى هي نعستها في الكريصه، وبنتي الكبيرة مشات تقرا. صافي شنو درت؟ صافي طلعت نيشان لهاد الزريبيات، هما عندي نقيين حقاش انا مور العيد الصغير ديك الساعة كنت باقا ما كنصورش في اليوتيوب بزاف، كنت ضربت لهم التصبينه وحكيتهم. ايوا راكم عارفين دابا مع كانت دازت ديك الشتا شوية قاصحة مع ريحه الغموليه صافي، ومع الريحة كتربى في الدار. صافي قلت شنو غندير؟ خليني ندير لهم واحد الحكة وفركه صافي باش يلاه ينشفوا، باش يلاه نفرشهم. وانا الله سبحان الله العظيم فيا هاد القاعدة، راه ملي كيقربوا العواشر راه الا ما حكيتش وصبنت الزرابي وحكيت المهم الجيكس وشت الروينه من الراس حتى للراس وداري كلها مشقلبه، عاد نبدا نرصيها راه ما كنكونش في خاطري. سبحان الله هادو هما الاجواء ديال العيد، ضروري فينا هاد البلية هادي، ضروري ملي كيقرب العيد كيجدنا حالنا، ضروري خص الانسان يصبن الطلامط يصبن الزرابي، كي رمضان كي العيد الكبير كي العيد الصغير. صافي كيكون فينا هاد القاعدة هادي، الا ما درتيهاش ما كتحسيش ان راه العواشر، ما كتحسيش انك راكي معيده. انا بعدا الا ما درتهاش ما غنحسش انني هي هادي. ايوا صافي شديتهم ضربت لهم فركه كما كتشوفوا راه الرغوه عندي نقية، ضربت لهم فريكه صافي وخليتهم هنايا، ما غاديش ننشرهم دابا حتى الغدا ان شاء الله عاد ننشرهم حتى كينقص منهم الماء. واللي وصلت لهنا الله يجازيكم بالخير، الله ييسر لكم امركم. كل ما كيتفرج في هذا الفيديو كنطلبكم ضروري من داك ال like، راه داك ال like هو اللي اليوتيوب ملي كتفرجي وكديري like اليوتيوب كيقترح فيديو على ناس اخرين، يعني كيعرفوا انك مهتم بديك القناة. والصراحة انا راه ضربت التماره في هذه القناة بزاف، راه من 2020 وانا كنضرب فيها التماره، كان عندي الاشهار ولكني دابا حيدوه ليا، محتوى معاد استخدامه، ودابا رجعت كنضرب فيها تماره. تقريبا كنحط معكم الفيديوهات نهاريا نهار لا، نهاريا نهار لا، يعني تقريبا دابا راه وليت مواظبه على الفيديوهات. يعني وتا ملي كديري داك ال like وملي كتابعيني يعني من نهار وداك ال abonné ملي كنحط الجديد راه كيوصلك. اما بالنسبة للناس اللي ما كيوصلهمش الاشعارات ديالي ولا سميتو داك الجرس، راه خصك تحيدي abonné وتولي ترجعيها باش يبقى يجيك الاشعار. ايوا هنا شللتهم صافي، غنجمع داك الشي ديالي صافي، ندوز الشطابه بلا ما نكرطو لان دغيا غينشف. ايوا هنا كما كتشوفوا صافي غسلتهم، درتهم هنا ينشفوا بلاتي، ونهبط ديك الطبلة لانني كنحتاجها. ايوا هنا هبط عرفتي الشمس قلبات ليا المخ ديالي لان اليوم الشمس حارة. ايوا لقيت مول الدار جاب واحد الدلاحه عرفتي حلوة ومسكره. شنو درت؟ قطعت الطبسيل درتو يبرد به، غادي نبرد ديك الحرانيه ديال السطح صافي، والباقي غنديرو في ميكا. هنا كما شفتوا راه بديت كنقطع في الطبسيل باش نديرو شوية يبرد في الثلاجة، هو اللي غادي ناكل لان عرفتي هبط فيا واحد الموت العطش، حتى كنقلب غير على شي حاجة باردة باش نبرد. الساعة لقيت هذه قدامي صافي، غادي نديرها طروفه ونديرها في الثلاجة باش تبرد العشية ان شاء الله. هنا بنتي مشات، مني مشات تقرا وصاتني قالت لي ماما والو غادي ديري ليا les crêpes. بقيت كنتهرب منها كنقول لها ما عنديش البيض، قالت لي نمشي نجيبو، ما عنديش vanille، قالت لي نجيبو، قلت لها ما عنديش باش نعمر، قالت لي انا عندي العمارة، عرفتي صدقت هي المراة. ايوا هنايا نعطيكم المقادير ديال les crêpes ديالي، راه كيطلع كريب واعر. هنايا احتاجيت جوج بيضات، نص لتر د الحليب، معلقه ديال الزبدة كبيرة تكون عامرة مذوبه، وجوج فانيات. انا ما كنزيدش السكر لان غير داك السكر د vanille بركة صافي. طحنتهم، انا ما عنديش Moulinex، طحنتهم غير في ال hachoir. ايوا صافي بديت كنخبز، طلع واحد الكريب باش نقول لكم طلع فن. ايوا صافي هنا مع عندي المقله زوينة، طلع واحد الكريب زويون. ايوا وصافي بديت كنخبز، كنقول يا ربي فوقاش نكمل، لان عرفتي هبطت من ديك الطنطينه ديال السطح، عرفتي قلبات ليا المزاج ديالي. زيد عليها البنت عندي راه ما خصني نعطيها ترضع، خصني نبدل ليها باش كتسكت. دابا راني بدلت ليها وحطيتها في الكريسه باش صافي. حاليا هاد اللقطة اللي انا كنسجل فيها عرفتي راه بالدلع باش نعستها وحطيتها في الكريسه، لاني ما بقيتش كنحطها تنعس فوق الناموسيه، كنخاف تنوض. دابا ولات كتحبو، كنخاف تنوض وتزيد تمشي تطيح ليا فوق الناموسيه، داكشي باش كنديرها في الكريسه. ايوا هنا بقيت كنخبز وحده مور وحده وحده مور وحده، عرفتي وطلع نيت فن. فرشت لي واحد المنديل حدايا، شوفوا كيفاش طلع. ايوا العمارة انا نقول لكم العمارة هي ديال بنتي، قالت لي ماما ماشي غديري، انا ما كاينش الشكلاط، ديري ليا غير دانيت. عرفتي والله الا جا فن، قسما بالله الا جا فن بديك الخلطة ديال دانيت. قلت لها ندير لك هكا شي كريم، قالت لي لا ديري لي غير دانيت. جبت جوج حكاك ديال دانيت هما اللي قدوني لهاد القياس ديال نص لتر الحليب وجوج بيضات. ايوا عمرتهم جفن، خليته لها العشية ني تحتاجات، درتو لل goûter. ايوا هذه هي الوصفة ديال اليوم، كنتمنى انها تعجبكم. هذا هو الاقتراح ديال اليوم، شاركت معكم روتين ديال الزرابي واقتراح هكا ديال les crêpes بواحد العمارة سهلة مهله غير بدانيت شوكولا كيجي واعر. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ونتمنى ان الرضا ديالكم اللي وصلت لهنا. الا عجبتك القناة ديالي ما تنساش دير واحد abonné باش يبقى يجيكم كل جديد ديالي. حاليا وليت كندير يوميات، داك اللي كندير كل نهار كنشاركهم معكم. نتسنى الاعجاب ديالكم والتعاليق ديالكم. غادي نقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله، نشارك معكم اجواء ديال العيد والاجواء ديال الذبيحة واجواء ديال الشراء. شوفوا كيفاش داير السوق، وغادي نقول لكم بسلامه عليكم. ها هو كيفاش جا كنقول لكم بسلامه عليكم وكنرجع. نتمنى يعجبكم. يلا بسلامه.